هذا مش اتهام، دخليها براسك، هذا مش اتهام. لا تقولي اتهام اتهام، مش اتهام. انت حليت الموضوع. انت عامل like على فيديو، انت عامل like على فيديو مسيء. لا لا ماني عامل like. وينه؟ شلون انا معقول عامل like وماني شايفه؟ هي هو هلا انا هو انا ماني. جبدوا لي الفيديو، جبدوا لي الفيديو، يلا كله موجود. جبدوا لي. صفاء انا قايل لهم انا في روشين طالعه كانت جامعه فيديو معي ومريانا. انا ما بعرفها هذه اللي بتحكي عنها. انا عامل like لروشين، قام طلعت روشين هي اللي حاكيه، قام لما انا دريت بهالموضوع قام انا فكيت ال like. هذا كل القصه. بس انا معقول. ايوه جيهان، بعرف انه الفيديو من عندك لانه انت اللي سويتي لي tag، لسه متذكره، لسه متذكره بعتي لي اياه. طيب بعتوا لي اياه. فهمان الفيديو غلط وشايل ال like. لما انا هي روشين كاتبه انه اول شيء عم تحكي انه عم يتهجموا علي، هي في معها مشكله، انا ما لي علاقه، ما بدي احكي كمان على روشين. قصدها عن الفانزات، هي قصدها عن الفانزات مش قصدها عن تحكي على الفانزات. إيه بس هي بعدين حكت، ما بعرف بجوز خبصت بالحكي بعدين، انا ما لي علاقه. انا كنت عم شوف انه هي شو عم تحكي. اول شيء عملت لها like لانه هي عملت لي اشاره. عم بعدين شفت في وحده نبهتني قالت لي انت كيف مالك شايف شو حكيت؟ عم لما شفت انا هذا الشيء شو حاكي بنهايه الفيديو حذفت ال like، فكيته. هي كل القصه، ما في غيره. مو معقول في صفحه يعني عم تحكي على البنات وهون. يعني انت عامل like بس مش مكمل الفيديو للاخير. عامل like لروشين، هي عم تحكي كانت مو في فيديو. مين عم يعني هو عم تقولي في صفحات عم تسب المغربيين، شو هو الفيديو؟ يعني شو عم يقولوا فيه؟ هي عم تقول انه في فيديو يعني عم يسيء للبلد، فانه يعني انت عامل عليه like، فانا اللي عم فهمك انه هو الفيديو كانت روشين عم تحكي فيه. مين هيك؟ ايه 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 بس هذا انا اللي عامله، ومع هيك فكيت ال like عنه لانه شفت انه في شيء مو مقبول يعني. طيب حلو. طب انت يعني ما كملت الفيديو للاخير ولا ليش عملت like مثلا؟ هذا مين هذا اللي دخل؟ حبيبي ترى ما بسوي بلايفي، okay؟ هي اول شغله. ثاني شغله روح تلاقيها في الشغلات اللي انت بتسويها في حياتك، لانه الناس لما ما بيعطوك وش بتصير عم تسبهم بستورياتك. يلا روح حبيبي روح. المهم يا صفاء، هلا انا معقول يعني انا ما انا مو صديقك، وانا ذكيه مو صديقتي، وفي تعرفت على نجوى كمان، في كثير انا عندي اصدقاء، معقول احكي عليهم يعني؟ ليش حتى احكي عليهم؟ شو انت ضريتيني بشي؟ طيب شو؟ انت ضريتيني بشي حتى احكي عليكي او احكي على بنات المغرب؟ انا ما قلت انه انت حكيتي علي او سبيتيني، انا ما قلت هالشي. انا قلت انه انت سويتي like لفيديو مسيء لبنات المغرب اجمعهن. لا لا ما في هيك شيء عمل لك، انا من عندي، اسمعي مني. جيهان صيفط لي التصاور، صيفط لي السكرينات، صيفط لي السكرينات حيت ما كاينش يعني. لا ما قالش، ما قل، ما حاولتي تقول انه لا كان بالغلط، قلتي لا، كذبتي الموضوع كله. يعني لو قلتي لا ما ايه ما في، صح صح صفاء، مالي عامل like للصفحة، عامل like لروشين. روشين عملت لي tag كانت، و tag لمريانا، وحاكية انه في فانزات من المغرب بيتهجموا علينا نحن السوريين، وبتقول انه لاجئين، نحن نكون لاجئين احسن ما نكون. ولا حدا من بنات المغرب بيقول على السوريين لاجئين، وناس المغرب اكثر ناس بيحترموا كل. انا ما عم بقول روشين هيك عم بتقول، قام هي عملت لي tag، قام انا رحت عملت لها like لروشين، قام هن فهم الموضوع غلط، وانا مالي يعني، هو طويل الفيديو يعني، عندي وقت تعمل لي tag بيطلع عندي على التيك، بيطلع عندي على ال story، ما بيبين كامل، بيبين انه نصه، فلازم تفوتي على الفيديو لحتى تشوفي نصه. نصه الثاني عم تحكي فيه كانت هي حرة، ما لي علاقة انا. انا لما سمعته كامل رجعت طلعت، شلت ال like. هاي كل القصة. okay ماشي مشكلة، انا ما سوقيش في الشيء، انا ما سوقيش في كيف سويتي لها like. هو مو حلو بحقي انا، قبل ما مو حلو بحقي اني انا اعمل قصة اصلا. okay كل واحد يحاول يركب على الموجة بطريقته، لهيك ما لازمنا نعطي attention لأي واحد بده يطلع على موجة. أنا هيك. شو قصدك يعني؟ ما فهمت عليك، عم تسمعيني حكي ولا شو؟ ما حكيت عليك، قال لك واحد المثل كيقول لك يفز كيقفز، انا ما هضرتش عليك. بدي اقفز انا هلا، ما فهمت. صفاء لا تخيل لو كنتي جنبي كنت طلعت هلا هيك بخوانيقك. خنقني بعطيك كف بتصير تتذكره طول حياتك، وبعد الكف والله. قتلني ممدوح. يلا انا بعمل فتلة وبرجع لكم. كيف تعمل bye bye؟ فتلة فتلة. بدي اروح ادور على عريس. bye bye. شو قالت صفاء؟ ما فهمت عليها، شو قالت؟ والله ما بعرف. والله مجنونة. المهم هلا انه رضيت ولا ما فهمت عليها انا. خلص انت شو دخلك؟ ان شاء الله عمرها ما ترضى. انت بهمك الجمهور اللي عم يحضرك هو اللي انت تبرر موقفك. هي مين؟ أكيد. ما هي مين؟ انت عندك جمهور، هيدا اللي بهمك. يلا سيدي على خير. خلصنا بقى. يلا انت سكر وروح ارتاح. يلا وين انا طلعت والله بس اسلم عليك وعليها، بس هي مجنونة. خلص انسى الموضوع، خلص روق. هي حرام يعني، كهي قلبها طيب بس شوي بتتسرع احيانا. بعرف بعرف هو هيك. ايه يلا انا انت قلت لها قالوا خلص، قلت لها هي مجنونة بعرفها انا حافظها. انت عامل عملية وخلص سكر وارتاح والله، ولا تحكي كثير، لانه انا وقت عملت عملية فتحت live كان ضايق خلقي، بس بعدين.